السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اتمنى للي ما شافش الحلقات بتاعه اول السلسله بتاعتنا، بدأنا بحلقتين، اتمنى تشوفيهم. هسيبلك اللينك دلوقتي وكمان تحت في الديسكريبشن بوكس. ومبسوطه جدا ان انا اول يوتيوبرز مصريه بدأت سلسله عن الحمل والولاده والرضاعه كمان، وان شاء الله باذن الله تفيدكم كلكم. والنهارده بنكمل بقيه الفيديو اللي فات، وهو مشاكل بتتعرضي لها اثناء الحمل ما ينفعش ان انت تتفاديها او ان انتي تتغاضي عنها، ولازم تنتبهي ليها جدا. وكمان الفيديو ده كمان مطلوب من بعض حبايبي، من ضمنهم شوشو حبيبة قلبي، شوشو محمد. وان شاء الله يفيدكم حبايبي. ويلا بينا على الفيديو. بس قبل ما نبدأ، لو انتي اول مرة بتشوفي قناتي اتمنى تضغطي على كلمة سبسكرايب للقناة اللي تحت الفيديو عشان تنضمي لعيلتي، وكمان ما تنسيش تضغطي على علامة الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا بينا نبدأ موضوع النهاردة، وهو عن الأنيميا، والمرة الجاية ان شاء الله يبقى سكر الحمل ومعاه بعض الموضوعات المهمة. نسبة كبيرة بيتعرضوا طبعا للأنيميا، سواء بقى ولاد أو بنات، لكن احنا النهاردة هنختص أكتر 80% اللي هي نسبة الحوامل بتتعرض للأنيميا. وده طبعا بيرجع لصحة الأم في الأول وفي الآخر، أو فقر الدم. طيب هو ايه الأول؟ لازم أعرف طبعا يعني ايه أنيميا. الأنيميا هي نقص في كمية خلايا الدم الحمراء، وبيتم تحديدها طبعا من خلال تحليل دم بتقيسي فيه نسبة لهرمون اسمه الهيمولوجين، اللي هو البروتين الرئيسي اللي بيبقى موجود في الخلايا دي، وبيحمل الأكسجين من الرئتين إلى جميع أنحاء الجسم، وبعد كده بيعيدها لك على هيئة ثاني أكسيد الكربون. وطبعا انت بتعملي تحليل في أول الحمل علشان تثبتي صحة الحمل، وبالتالي الطبيبة بتثبت لك هل انت عندك أنيميا ولا لأ. ولو انت بنوتة بتعملي التحليل ده كل 3 شهور عشان تطمني على نسبة الأنيميا. طيب يا ترى النسبة بتبقى عبارة عن ايه؟ بتبقى بالملي جرام للمئة السنتيمتر مكعب، بتبقى عبارة عن 12. تقولك انتي الدرجة بتاعتك 12، فده الطبيعي يبقى انت عندك انيميا. لكن للحوامل بتتراوح النسبة بتاعتهم ما بين 10 ل 11. تمام. طيب نعرف اعراضها ايه؟ أعراض الأنيميا طبعا بتختلف من شخص لآخر ومن بنوتة لأخرى. يعني بيبقى فيه نظام التعب، شحوب البشرة، بتلاقي البنوتة وشها أصفر أو الحامل. كمان خفقان قلب سريع، بتلاقي دقات القلب سريعة جدا. بتلاقي ضيق في التنفس، أوجاع في الصدر، الدوخة، تغيرات في الحالة الإدراكية، برودة في اليدين أو القدمين، صداع. يعني بتلاقي يعني بتتغير وبتختلف ما بين واحدة وواحدة. تمام. وساعات ممكن تكون اللي عندها الأنيميا ما بتحسش في الأول، بتبقى أعراضها مش محسوسة، لكن طبعا لو هي تغاضت عنها أو ما خدتش بالها منها بتزيد كل مرة للسوء، فلازم تاخدي بالك. أسبابها بترجع لنقص الحديد ونقص في حمض الفوليك اللي انت بتاخديه وقت الحمل، وكمان بترجع لعوامل بتنتج عن سوء التغذية، وده بيبقى معناه نقص في إنتاج الخلايا الحمراء أو فقدانها تقريبا. وبترتفع النسبة عند الحوامل بنسبة حجم الدم عند الأم بالذات بنسبة 50%، وبيرتفع كمان حجم السائل الدموي أكتر من حجم الخلايا الحمراء، وده طبعا بيؤدي لتخفيف تركيز الخلايا الحمراء، وهي الأنيميا غالبا اللي بتظهر عليكي. فعلشان كده لازم تاخدي بالك من النسبة كويس. كده لازم تركزي على كل حاجة انتي بتاخديها وبتاكليها تكون شاملة البروتينات وحمض الفوليك وكمان الحديد. مضاعفات طبعا ليها مضاعفات لو انتي ما اخدتيش بالك منها، وهي التعب الشديد، وبتزيد عندك طبعا نسبة الفقر الدم بتبقى بنسبة شديدة جدا، وبتعرضك للتعب لدرجة ان انتي ما بتقدريش تعملي اي حاجة في البيت. كمان بتسبب لا قدر الله مشاكل في القلب بسبب طبعا فقر الدم، ان هو بيساعد على زي ما قلنا تسارع نبضات القلب وعدم انتظامها. تمام. وكمان بيساعد على نقص الاكسجين في الدم، فطبعا ده لا قدر الله بيؤدي الى فشل القلب. وكمان بيضر الاعصاب، لان فيتامين بي 12 بيعتبر حاجة حيوية ونشطة للخلايا بتاعة الدم، وكمان تفاعلها وانتظامها بشكل سليم. لكن لو انت ما خدتيهوش طبعا ده بيؤثر على عمل الدماغ الطبيعي، وبتحسي ان اعصابك دايما متوترة ومش قادرة، ويعني فاقدة التركيز في معظم الوقت. وكمان في بعض الحالات لا قدر الله بتبقى طبعا فقر الدم وراثة، فبتؤدي الى حالات الوفاة لا قدر الله، حالات صعبة بقى، يعني دي أقلية، فلازم ناخد بالنا منها. طريق الطبيب طبعا لازم يكون الطبيب عارف حالتك،
وبالتالي بيديكي مكملات غذائية مكملة للحديد ليكي، وعلى حسب الحالة الصحية بتاعتك وعلى أي مرحلة انت فيها، لأن كل مرحلة ليها النسبة بتاعتها. بس هل بتكون المكملات دي ليها آثار جانبية؟ طبعا في البعض بيجيلهم غثيان أو إمساك. بتحقق طبعا الامتصاص ده للحديد من خلال ان انت بتاكلي الوجبة بنص ساعة على الأقل قبل تناول يعني البرشام ده او العلاج ده. تمام. وقبل النوم كمان بيقلل من الآثار الجانبية لو خدتيه طبعا، وده تحت إرشادات الطبيب. وبيكون ليكي ميعاد ثابت لتناوله كل يوم، وبيحتوي تقريبا على 60 مللي جرام علشان يكون جسمك والبيبي كمان يستفيد. وكمان بيفضل ان انت تاخدي العصائر، ويمكن انا قلت كلام العصائر والسلطة والحاجات دي في الفيديو اللي فات، لكن النهاردة يعني يفضل ان انت تاخدي حاجات فيها فيتامين سي، لانها بتزود نسبة يعني بتزيد من نسبة الحموضة في المعدة، وده بيحسن طبعا نسبة الامتصاص بتاعة الحديد. وكمان حمض الفوليك مهم جدا لانه فيتامين ضروري لعملية انتاج خلايا الدم الحمراء، وطبعا هو بيبقى موجود في الخضار والكبدة والفستق الفول السوداني. بيبقى مهم طبعا للحوامل، على حسب برضو استشارة الطبيب ليكي، تقولك 3 شهور او ممكن تستخدميه ل4 شهور على حسب طبعا الحالة. وكمان في ناس بتاخده قبل موضوع الحمل، لكن هو مهم جدا ولازم يكون بتاخديه، لان فعلا عدم وجوده في الهرمونات بتاعتك بيسبب نسبة عالية جدا من تشوهات الجنين لا قدر الله، وتشوهات في الجهاز العصبي المركزي. فلازم طبعا تاخدي حمض الفوليك او حامض الفوليك في التلت الاول من الحمل، وده يمكن دققت عليه الفيديو اللي فات. نيجي بقى لموضوع الوقاية من فقر الدم، ان انت ازاي تقي نفسك سواء بقى اثناء الحمل او الرضاعة، يعني قبل الولادة وبعد الولادة. تمام. لازم تاخدي اطعمة فيها حديد. زي ايه؟ زي انا هقولك يعني كلها على بعضها، وبعد كده هقسمها علشان المفروض كل تلت من الحمل بتاخدي حاجة معينة، زي الكبدة، اللحمة، الأسماك. بس طبعا في أنواع معينة ممنوعة ما ينفعش انت تاخديها. نظام في برضو الملفوف، اللفت، البروكلي، البقوليات، منتجات القمح الكامل، وأغذية كلها مليئة طبعا بالحديد زي الرز والمكرونة والخبز. وفي طبعا مكملات للحديد وحامض الفوليك، ده زي ما قلت الدكتورة بتوصيكي بيه وبتاخدي نسبة معينة. نقول التلت الأول، هل في ممنوعات ان انا اخدها؟ طبعا في ممنوعات، ومهم جدا ان انت تكوني عارفة الممنوعات للشهر الاول، وبتبقى فيها نسبة حديد، لكن ما انصحش ان انت تاخديها في التلت الاول، وهي العسل والحلبة، لانها بتسبب انقباضات للرحم، فبالتالي بتسعى لتسهيل عملية الولادة المبكرة. وانت في اول 3 شهور انت محتاجة تثبتي البيبي، مش محتاجة ان انت تفتحي الرحم، فخلي بالك ما تاخديش عسل او حلبة في اول 3 شهور. وده من كلام الدكتورة لما كنت بتابعها، وفعلا وصتني بكده، وفعلا كلامها صحيح 100%. تمام. تاخدي ايه موجود؟ زي ما قلتلك ممكن تاخدي الخضروات، البروكلي، تاكلي مكسرات، تاكلي تفاح زي ما قلتلك. تفاح على بعد ما تخلصي من عملية الغثيان بالبسكوت او البقسماط بناخد تفاحة. ممكن ناخد موز، ممكن ناخد جوافة باللبن علشان بدون بذر عشان ما تسببش الامساك، ودي برضو فيها نسبة حديد. ممكن ناخد البتنجان اللي هو الرومي، بنقطعه حاجة بسيطة مكعبات في طبق السلطة الغني طبعا بالفيتامينات وحمض الفوليك. زي ما قلتلك برضو طبق سلطة او طبق فواكه، حاولي عوضي لو انتي مالكيش نفس خالص، والكلام ده انا قلته الفيديو اللي فات. تمام. بتحاولي تعوضي بيه حاجات تانية زي الفواكه والخضروات. اهم حاجة تاخدي كل حاجة مفيدة ليكي في اول 3 شهور، وبتعدي عن الحاجات اللي بيبقى فيها نسبة حديد عالية جدا وبتسبب تشوهات او انقباضات للرحم، زي الكبدة وبعض الاسماك برضو ممنوعة في اول 3 شهور، لانها بتسبب تشوهات في قلب البيبي، وكمان بتساعد على الاجهاض. نيجي من التلت التاني، بنقدر ناخد نفس المأكولات اللي انا قلتها لك مفيدة وبتعالجي بيها، لكن بنزيد معاها ممكن معلقة عسل النحل الطبيعي، مش عسل اسود، لا عسل النحل الطبيعي. انا ما بفضلش اول 6 شهور عسل اسمر خالص، لانه بيساعد فعلا على انقباضات الرحم بشكل كبير جدا، وبيفتح الرحم بشكل اكبر، هو والحلبة. لكن بنصحك بيهم في النهائيات، يعني في الشهر التاسع، وفي كمان بعد الولادة اللي هي مرحلة النفاس، بيبقى جميل جدا لأنه بينشط الدورة الدموية عندك، وبيساعد على يعني فتح الرحم
مفيدين ليكي في النهاية، لكن مش مفيدين ابدا اول 6 شهور. تمام، فحاولي تتجنبيهم تماما. والزنجبيل والحاجات القرفة والحاجات اللي زي كده ما ينصحش بيها ابدا من اول فترة الحمل. يبقى كده حبايبي التلت الأول منبتعد تماما عن العسل الأسود وكمان التمر والحلبة. ليه؟ علشان دول بيساعدوا على تنشيط الرحم وبيساعدوا على انقباضات الرحم بشكل كبير جدا، وكمان بيسببوا الإجهاض. لكن مهمين جدا في الشهر التاسع لأنهم بيسهلوا عملية الولادة، ومهمين في مرحلة النفاس لأنهم بيرفعوا الدم عندك، وكمان بيزودوا نسبة الحليب بشكل كبير جدا للأم اللي بترضع طبيعي. طيب في التلت التاني بعمل ايه؟ في التلت التاني ممكن تاخدي عسل نحل، مش عسل اسود، عسل نحل معلقة واحدة بس. هتساعدك برضو ان انتي تتغذي، وفي نفس الوقت نسبة السكريات فيها قليلة، وكمان تقدري تدمجيها مع لبن او اي مشروبات انتي حابة تشربيها من العصائر الفريش اللي انا نصحتكم بيها الفيديو اللي فات. بتبدأي تبدلي السكر بعسل النحل الطبيعي، بس يفضل ان انتي ما تكسريش خلال اليوم، يعني اقل حاجة معلقة، واقصى حاجة الطبيبة كانت قايلة عليها خلال اليوم كله يعني 3 معالق صغيرين مش كبيرة. تمام، ما فيهاش مشكلة. العسل الابيض مش الاسود، بكرر تاني. تمام. وكمان ما تنسيش تاخدي زي ما قلت لك المشروبات الجوافة والموز والفراولة باللبن برضو، بس اهم حاجة تعرفي هل انتي بتتحسسي منها ولا لا، لان دي كلها بتوصل للجنين. وكمان نيجي بعد كده للتلت الأخير السابع والثامن، هناخد اللي احنا خدناهم طول الشهور اللي فاتوا، لكن هنيجي من أول التاسع هنزود التمر. يعني ممكن في التلت التاني تاخدي التمر اتنين بس، مفيش مشكلة، لأن كان أيام الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام النساء بتتغذى عليه وعلى اللبن من أول فترة الحمل. لكن احنا مع مراعاة ان الزمن دلوقتي طبعا يعني مش الأكل زي زمان، والحاجة ما بقتش زي زمان، وكمان الصحة، فتاخدي بالك ان كل واحدة بتختلف عن التانية، ولازم برضو تستشيري الطبيبة، وبأكد على المعلومة دي علشان هي اللي عارفة حالتك الصحية. لكن الحاجات دي بتمنع الأنيميا وبتتفاديها فعلا. فالتمر مفيد ليكي لو خدتي تمرتين فقط، لكن من أول الشهر التاسع بتاخدي 7 تمرات على الريق. تمام، وبتبدأي تكثري من العسل. يعني ممكن بدل ما تاخدي عسل أبيض هناخد عسل أسود، اللي هو بيساعد على فتح الرحم وبيسهل عملية الولادة، وكمان بيمدنا بالحديد عشان البيبي ما يبقاش عنده نقص حديد. فانت غذيتيه طول الشهور ال8، وهتيجي في الأخير برضو بتغذيه لآخر مرحلة، لكن بتساعدي على عملية الولادة أكتر. الجنزبيل، القرفة، الحاجات دي كلها ممنوعة خلال فترة الحمل، لكن مسموحة ليكي بمقدار فنجان كل يوم عشان تساعدي على الولادة بشكل طبيعي. وكمان الحلبة بالعسل مفيدة جدا بعد النفاس، ودي هنبقى نتكلم فيها مرحلة النفاس. تمام، وكمان بتزود الحليب للرضاعة، يعني للأم اللي بترضع. تمام، لكن ما انصحكيش بيها خلال فترة الحمل زي ما قلنا علشان بتساعد على فتح الرحم. وبكده حبايبي أكون خلصت، يا رب ما اكونش نسيت حاجة. انتظروني في فيديوهات تانية، ما تنسوش تقولولي تجاربكم انتوا كمان مع الأنيميا، ويا ترى بتعالجيها ازاي. وطبعا ما ننساش ان كل واحدة بتختلف عن التانية، ولازم تستشيري الطبيبة في كل حاجة، ما تاخديش الكلام وتنفذيه بالحرف غير لما تسألي الأول وتشوفي صحتك هل تسمح بده ولا لأ. واشوفكم ان شاء الله على خير، ومع السلامة. حمل